السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا ملاح. اليوم جيتكم فيديو جديدة كيفاش نخدموا هاد l'accessoire اللي هو المخبل ولا الشرتله. كاين مناطق يعيطوا له الشرتله، surtout جهة الغرب، صحاب تلمسان يلبسوا بزاف شراتل تاع الجوهر، وصحاب الوسط وصحاب الشرق يعيطوا له المخبل. يتلبس مع les tenues traditionnelles، يتلبس مع الشدة، يتلبس مع القنادر، يلبسوهم تاني مع الكراكوات. d'accord، شوفوا في هاد الخدمة اللي راني حنخدمها لكم اليوم، هذا مولاتو هي اللي بعثت لي الجوهر الحر ديالها، عنده اكثر من 30 سنة. شوفوا هاد الفيديو درت لكم juste المخبل، parce que هي خدمت شحال من حاجة، خدمت مخبل وخدمت زوج تاع خيوط الروح، واللي قعد لها خدمت لها un autre collier. mais انا في هاد la vidéo درت لكم juste المخبل. voilà. شوفوا هنايا، هنا قطعت كامل هذاك الجوهر وغسلته parce que كانت فيه ريحه bizarre tellement كان مخبي بزاف. وكيما على بالكم انايا الحاجة كي تكون هذاك الجوهر كي يكون موسخ ولا رايح شوية للصفوريه ولا، نغسلو باش يعاود تبان هذيك la brillance تاعو وتروح له هذيك الريحة اللي ما تعجبش. شوفوا انا كنت غسلته بالماء ودرت له جافيل ودرت له ايزيس ياك. علاش درت له جافيل؟ باش تروح له هذيك الريحة. ولقيت même هذاك يعني الايزيس ينحي ال javel plutôt ينحي شوية هذاك، تلقاوه تقولوا دابغ، تقولوا ما يصرى والو، كي يتغسل عادي جدا. غسلته مليح، شللته، صفيته، نشفته مليح، خليته حتى نشف مليح باش خدمت به، باش ما يتصددليش l'accessoire تاعي. هنا قلت لكم كنت عندي deux modèles تاع ال calibre تاع الجوهر، بصح انايا ركزت لكم على الاولاني اللي كانت حابة تخدم به المخبل. voilà كما راكم تشوفوا هنايا كي نقيتو عاود بانت la brillance ديالو، وهنا نجي نخدم به. شوفوا نوريكم هنا les accessoires اللي شريتهم، les motifs اللي شريتهم باش خدمت المخبل. كيما هذه اللي راكم تشوفوها جاية في البرونز، هذه ما تحولش، دير 35,000. شوفوا اليوم راني حنعطيكم الاسعار parce que كاين بزاف اللي سقساوني شحال راكي تبيعي، شحال راكي تخدمي، شحال هكذا. انا هنايا الجوهر جابته لي مولاتو هكذا، انا حسبت لها les accessoires اللي خدمت لها بهم plus حق يدي. راكم معايا؟ انا باش ما نحسبش les accessoires plus حق يدي، انا واش ندير؟ يعني الدوزان اللي خدمت بهم نضربهم fois deux، d'accord؟ soit l'emballage soit كاع واش خدمت انايا نضربو fois deux هكذا. اليوم قلت لكم راني حنعطي لكم الاسعار. قلت لكم هذاك ال pendentif الكبير خلصته 35,000، وهذوك les séparations خلصتهم 12,000 الوحدة. شوفوا نجو لهنايا vite fait باش ما تروحليش هذه، ديروا عليها capture، ديروا capture quel que soit الخيوط اللي راكم حديروهم. شوفوا كاين وين بديت ب8.5، كاين اللي تحب تبدا يعني كل خيط فيه 8.5 سنتيمتر، يعني الخيط الاولاني، ولا 9 سنتيمتر هكذا. نقولوا نبداو 9 سنتيمتر بين ال pendentif وال la séparation هكا، ومن بعد هذيك اللي تجي تحتها تزيدو ب1 سنتيمتر. شوفوا ما نقدرش نشرح لكم plus que ça، تبعوا معايا برك الهضرة تاعي. تحبطوا ب1 centimètre، à chaque fois تحبطوا ب1 سنتيمتر هكذا، ومن بعد بين séparation اللي في الوسط وال séparation اللي راكم حديروا فيها الاخر ال fermoir هذيك تحبطوا بنص سنتيمتر. يعني مع الاول بديتو ب9، ومن بعد 9.5، ومن بعد 10، 10.5، وديروا اعداد تاع الخيط، يعني الخيوط تاع الجوهر شحال تحبوا نتوما هكذا. شوفوا نعاود لكم، قلت لكم soit gauche soit droite، نديرو جهة la gauche كيما la droite identique هكذا. قلت لكم نبداو entre ال pendentif وال séparation، نقولوا نبداو ب 9 سنتيمتر، 9 سنتيمتر، ومن بعد كي نحبطو نزيدو 1 سنتيمتر تسمى تولي 10، نزيدو نحبطو تولي 11، ومن بعد نزيدو نحبطو 12. ça dépend شحال ديرو. انا درت خمس خيوط هكذا، تحبوا ديرو 6، تحبوا ديرو 4، تحبوا ديرو 3، انتو شحال تحبوا ديرو، d'accord؟ ومن بعد entre la séparation اللي في الوسط و la séparation تاع اللي تجي مع الاخر اللي نديرو فيها ال fermoir هذيك نحبطو ب0.5 سنتيمتر. يعني نبدا ب9 سنتيمتر، ومن بعد 9.5، ومن بعد 10، ومن بعد 10.5، et ainsi de suite. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، sinon ديروا capture على الورقة هذيك اللي حطيتها، d'accord؟ هنا نوريكم الطريقة كيفاش بديت. شوفوا انا ماني حطيت لكمش كلش كلش بال détail parce que تولي genre جياحه. L'essentiel صح تعرفوا la base كيفاش خدمت. هنايا le fil de pêche اللي خدمت به c'est 0.25. علاش خدمت 0.25؟ Parce que الحبة تاع الجوهر الثقبه تاعها بزاف صغيره، d'accord؟ وانا هنايا مع الاخر لازمني نحب نعاود كي نعقد نعاود ندخل واسمو fil de pêche مرة واحدة اخرى باش يجوز لي à l'aise، d'accord؟ كيما شفتوا كنت يعني فيكسيت هذاك le fil de pêche. شفتوا الطريقة كيفاش فيكسيتها؟ قلت لكم تبعوا الفيديو، تبعوا الكلام اللي راني نهضر فيه. وهنا نبدا ندخل في الحبات تاع الجوهر. وهنا الجوهر ما تقدروش تحسبوه بالحبات parce que علاه un calibre مختلف، كاين كبير كاين صغير. هاوليك عاود صورت لكم، عاود حطيت لكم التصويره. هنا بديت ب8.5، تحبوا ب8.5، تحبوا ب9. هاوليك شوفوا 8.5، هنا تمشوا ب1 سنتيمتر، والجهة اللي من هيك قلت لكم entre séparation séparation مشيت ب0.5 سنتيمتر. كيما قلت لكم تقدروا تبداو ب9 سنتيمتر، d'accord؟ Voilà، هنايا نبدا نقيس. انا هنا درت قلت لكم 8.5 سنتيمتر. نحكم المسطره تاعي ولا المتر تاعي ونبدا نقيس à chaque fois. قلت لكم هنا ما تقدروش تحسبوا الحبات parce que الحبات كاين كبار كاين صغار، هنا تعتمدوا على المتر، d'accord؟ Voilà، شوفوا هنايا قست 8.5 سنتيمتر كيما راكم تشوفوا، وندخل la séparation ديالي. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنا، ان شاء الله تكون طريقه مفهومه. شوفوا نعاودو نولوا l'histoire تاع المخبل ولا الشراتل ولا الشرتله، راكم معايا؟ شوفوا هو c'est un accessoire traditionnel، يعني pur traditionnel algérien، يعني ما كاش يقول لكم تاع بلاد فلانيه ولا بلاد فلانيه، تاعنا. Je sais pas est-ce que البلدانات الاخرين يديروا هكا، يعيطوا له المخبل ولا يعيطوا له حاجة واحدة اخرى، mais bon حنايا نستعملوه بزاف في هاد البرونز هدايا. وهاد البرونز راكم تشوفوا هاد les pendentifs هادو اللي جايين في ال bronze، qualité مليحه، ما يحولوش، حاجة بزاف شابه، ويتلبس مع traditionnel هكذا، ويجي غير يعني بالجوهر. كاين اللي يخدموا بهم بالعقاش، بصح هو من زمان يجي بالجوهر، يعني من زمان يخدموه بالجوهر. قلت لكم يلبسوه صحاب الشدات المسانيه. الا رماركيتو اللي تلبس الشدات المسانيه تلبس بزاف شراتل. هما généralement يجو simples، يعني ما يكونوش هكا chargés. اللي يلبسوا هذيك normalement كاين واحد la tenue يعيطوا لها الردا، صحوا لي المعلومه، هذيك la tenue يلبسوا فيها هكذايا مخبل اللي يكون فيه pendentif et tout. وشنو هما يلبسوا بزاف الجوهر، يعني يقول لك باللي هذاك هو ال charme تاع اللبسه ديالهم كي يلبسوا بزاف هادو شراتل تاع الجوهر، d'accord؟ الجوهر الحر، معروفين تلمسانيين بهذا الجوهر الصغير هدايا. وفي صحاب الشرق يعني قندوره العنابيه، يعني جبب فرقاني et tout، يلبسوا المخبل. بصح هذا اللي يعني نخدم فيه انايا، d'accord؟ وراهم يلبسوهم تاني، كاين يلبسوه مع الكراكو، كاين يحب يزيدوه مع القفاطن. دوك يعني الحاجة تبدلت شويه، راهم يحبوا يديروا حاجة هكذا، يبدلوا شوية شويه. قلت لكم يجي بزاف شباب تاني مع انا شفتو مع الجبب فرقاني بزاف شباب، ويجي toujours كيما قلت لكم بالجوهر، ويجي شباب هذا الجوهر الصغير هكذا. قلت لكم هذا الجوهر تاع مولاتو، قالت لي خدمي لي بهذا المخبل وانا خدمته لها. وشوفوا هدايا جي il est moyen، يعني هاد le modèle il est moyen. كنت خدمت déjà ça fait très longtemps، واحد العامين هكداك، خدمته avec un pendentif plus grand وكان الجوهر كبير شويه. هذا شوفوا هاد الصغير هو شباب صح، هاد الجوهر الصغير، بصح خدمته تعب. شوفوا déjà هنا بديت ماشي نحصل mais ça prend du temps، يشد لي بزاف الوقت كي نعقد الخيط، خيط الصناره ديالي، ونعاود ندخل هذاك الخيط الصناره اللي قاعد نعاود ندخلو في la boule écrasée ونعاود ندخلو كامل في الجوهر باش نضمن ما يتفتحليش، فهمتوا؟ وكيما راكم تشوفوا باش هاد الخدمه باش تكون يعني متقونه لازم chaque fil تخدموه وحده، d'accord؟ باش ماشي يصرا ديروا خيط واحد ولا je sais pas انايا ومن بعد يتقطع لكم يتفزر لكم كامل. لا لا، خيط كل واحد الخيط، يعني كل صف نديروا له خيط تاعو، d'accord؟ ونسيي نزير ونعقد ونخدم حاجة مليحة باش نضمن ما يتفتحليش الخدمة ديالي، d'accord؟ شوفوا هاد الجهة راني خدمتها وراني حنعاود كامل جوايه بهاد la façon. D'accord؟ كيما قلت لكم، شوفوا مين بين séparation هادي و séparation هاديك قلنا رانا نحبطو ب0.5 سنتيمتر، وقلنا بين séparation وال pendentif نحبطو ب1 سنتيمتر. شوفوا كيفاش بدات الخدمه، d'accord؟ Voilà، شوفوا معايا. Voilà، و à chaque fois نقيس. هو شوفوا هنا درت لكم باختصار هو الفيديو، باش يعني déjà باش صورت لكم فيديو جاني بزاف طويل وخدمته وشدت لي بزاف الوقت. تسمى لازم vraiment تكونوا vraiment عندكم la patience وما تتقلقوش. يعني هذا الا بديتو تعيو منه ماشي حتكملوه في نهار، تقدري تخدمي شوية وتحبسي وتكملي تخدميه، parce que هنا هذا ماشي واعر، هذا يشد اليد، يشد بزاف اليد. قلت لكم surtout مع الجوهر الصغير، تحبي تخدمي حاجة finition شابه تبعي الخطوات وما تتقلقيش سيداتي. Voilà، وشوفوا كما قلت لكم هنايا toujours هاد يعني قناة تاعي قناة نصنع لكم، يعني نحط لكم les modèles يعني نخدم فيهم اكسسوارات تقليدية واكسسوارات عصريه، وحتى كي يكونوا هكا عفايس جدد هكذايا des astuces ولا راني نحط لكم. وشوفوا دخلوا الانستغرام، راني حطيت لكم يعني الصفحة ديالي اسمها صوفيا accessoires deux، وفتحت لكم صفحة واحدة اخرى اللي نبيع فيها اكسسوارات اللي مخدومين بال plaqué or ولا ب l'acier inoxydable، تكون حاجة يعني للبيع، d'accord؟ واللي حبت اي موديل، شوفوا اي موديل حبيتيه ابعتي لي نخدمه لك، d'accord؟ هنا اللي يجوني هنا من اليوتيوب، سواء قلت لكم تدخلوا في الانستغرام صوفيا accessoires deux ولا روحوا للواتساب، numéro تاعي 07 79 77 62 07، وراني حنحطها لكم تحت la vidéo هذه. شوفوا باش نكمل لكم على الخدمة هذه، شتو زدت extension de chaîne هدايا. هاد l'extension كنت شريتها normalement 25000 المتر، والحاجة اللي عجبتني que ما كنتش نقطع، que فيها يتفتحوا هذوك الفتحات يتفتحوا، تسمى ما خسرتش منها. Voilà، على حسب اللون مع les séparations هذوك اللي هما في ال bronze. Voilà، كيما راكم تشوفوا انا toujours نزيد الاخر، نزيد l'extension على حساب رقبة تاع الزبونه، تحب تسمان، تحب تشيان، تحب تسلفو، تلبسو هي وخياتها باش يجيهم à l'aise. تحب تسمى اللي تكون عندها رقبتها خشينه تقدر تلبسو. Voilà، كيما راكم تشوفوا معايا. وهنا toujours انا نزيد la touche ديالي، toujours نحب في la fin ندير حبه تاع الجوهر، d'accord؟ ندير حبه تاع الجوهر بالمسمار باش تكون une finition بزاف بزاف شابه. Voilà، هنا هذاك الطاس اللي خليته هذاك الصغيور هنايا كنت خدمت لها تاني، قلت لكم كانت حابة تاني خيط الروح، خيرت لها الحبات الكبار خدمت لها بهم خيط الروح. Mais انا tellement راني حطيت لكم بزاف les فيديوهات تاع خيط الروح، donc مانيش حابة نزيد نعاودو، حبيت نركز نحط لكم على المخبل، parce que تاني remarquيت ما كاش بزاف des vidéos على المخبل. ان شاء الله هاد la vidéo راح تنفعكم وتفهموا الخدمة كيفاش. شوفوا هنايا زدت عفسه، هنايا لقيت عقاشه طارت لي، يعني كانت داخل ال sachet. هنايا نوري لكم واحد اللصقه واسمها كان يعيطوا لها كاين في اسمها B 7000، كاين هذه Y 7000، هذه لصقه spéciale pour les bijoux هادوما. شوفوا هي كي ديروها كي تفرغوها لازم تخلوها تنشف شوية، واحد 3 4 minutes هكذاك تنشف شوية، ومن بعد تيك زيدوا العقاشه تاعكم، d'accord؟ وتلقى تلصق super bien، ولازم تقعد 24 heures، 24 heures باش تنشف مليح وتضمني باللي l'accessoire تاعك ما حش زعما هذاك العقاش ولا ما راحش يتفتح لك، d'accord؟ يعني ما راحش حيعاود يتنحى. Voilà، هاي لك العقاشه هذيك، قلت لكم انا خليتها تنشف شوية، après placيت العقاشه ديالي. Voilà، donc نتوما كي تروحوا تشرو هادوما هاد les pendentifs هادوما vérifiوهم مليح، الا كانوا هاد الا ما تنحاوش هاد العقاقش، الا كانوا داخل ال sachet تاعهم tant mieux تقدروا تلصقوهم باللصقه، ولا لقيتوهم ما فيهمش لا لا ما تشروهمش، de préférence ما تشروهمش. Voilà، كيما راكم تشوفوا هاوليك النتيجة تاع المخبل كيفاش خرج الله يبارك بسم الله ما شاء الله، عجبها بزاف بزاف، يعني الحمد لله ma cliente elle était satisfaite. ما تنسونيش بالاشتراك، بالاعجاب، ب les commentaires، حطوا لي des commentaires واش راكم حابين، حطوا لي تاني واش راكم حابين نزيد نحط لكم، d'accord؟. وكما قلت لكم الاسعار، انا كيفاش نخدم، انا الاسعار toujours ندير السلعة fois deux، d'accord؟ السلعة fois deux plus l'emballage plus توصيل، plus ماشي توصيل، يعني انا كي نخرج نروح نشري، يعني حق ال déplacement تاعي et tout. voilà، كيما راكم تشوفوا، وقولوا لي رايكم في هاد المخبل اللي خدمته لكم اليوم.